بسم الله الرحمن الرحيم. تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا والعاقبة للمتقين. من جاء بالحسنة فله خير منها ومن جاء بالسيئة فلا يجزى الذين عملوا السيئات إلا ما كانوا يعملون. إن الذي فرض عليك القرآن لردك إلى معاد
ولا يصدنك عن آيات الله ولا يصدنك عن آيات الله وادع إلى ربك ولا تكونن من المشركين ولا يصدنك عن كل شيء هالك إلا وجهه له الحكم وإليه ترجعون
لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. صدق الله العظيم.